رامي، عندي سؤال. نورا، سألي سؤالك. اشو صار لي سنين دا العب جيم وحديد وهوسه، بس وزني ما دا ينزل، شنو السبب؟ wow نورا، هاي الحيرة اللي انت بيها العالم كله حاير بيها. فخلينا نقول لهم ليش. اربع طرق الجسم يحرق سعرات حرارية. الطريقة الاولى هي خلال رفع الاثقال، هاي تحرق 5 الى 10% من السعرات اللي تاكلوها خلال اليوم. الطريقة الثانية هي هضم الطعام، يحرق من 5 إلى 10% من السعرات، فإذا نريد نزيد هاي النسبة نزيد البروتين، لأن الجسم يحتاج طاقة أكثر. الطريقة الثالثة هي حركة غير التمرين، تحرق 15 إلى 30%، تشمل شنو؟ المشي، تنظيف البيت. ما تشوفون انا ونورا دائما نمشي ودائما ننظف البيت حتى نزيد هاي النسبة. واخر طريقة هي التمثيل الغذائي، ال basal metabolic rate مال جسمك يحرق بين 65 إلى 70%، فلهذا السبب رفع الاثقال، بناء الكتلة العضلية راح يزيد لكم هذا الرقم، لانه الكتلة العضلية تحرق سعرات حرارية بالجسم.